السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا يا شباب، يا رب تكونوا دايما في خير وأحسن حال. بعض المزارع وبعض المربيين بيشتكوا من إن العلافات حواليها علف كتير. الفراخ بتنكش في العلف، ما تعرفش، يمكن العلافات هي اللي بتوقع علف، ما تعرفش. الحل إيه في المشكلة دي وإزاي بسرعة نشخصها بسرعة علشان نعالج قبل ما الموضوع يكبر والخسارة تزيد؟ كلنا عارفين طبعا ان العلف بفلوس، وكون ان العلف بيقع على الارض دي مشكلة كبيرة جدا. اول حاجة لازم تاخد بالك منها في الحالة دي انك تشوف هل العلافات كلها بتوقع علف ولا بعض العلافات هي اللي بتوقع. لو كان الموضوع خاص ببعض العلافات فبالعقل كده يبقى العيب في العلاف، يبقى انت المفروض بسرعة تغير العلافات دي. لكن لو دخلت العنبر لقيت كل العلافات قدام عينيك كده حواليها علف والفراخ بتنكش في كل العلافات، يبقى هنا المشكلة عامة. يعني ممكن تكون في العلف او في الجهاز المعوي بتاع الفراخ نفسها. طيب لو المشكله في العلف بتكون ازاي؟ لا اما نقص املاح معدنيه وفيتامينات، وفي الحاله دي مطلوب منك تجيب بسرعه املاح وفيتامينات وتركب في الميه. لا اما يكون العلفه نفسها حمصانه، يعني وانت بتفرك حبايه العلف بين صوابعك تلاقي ان العلفه صلبه. وده احيانا بيحدث في بعض المصانع، ان المهندس اللي واقف على عمليه الطبخ بتاع العلف يعني يسخن منه بزياده شويه، لو سهي عن العلف 5 دقائق يروح جاي الحبايه العلف تسخن تبقى صلبه زياده عن اللازم. في الحالة دي الفرخ بيكون مش قادر ياكل حباية العلف صلبة، فبيمسك الحباية ويرجع ينكشها ويدور على الحباية الناعمة، وتخش انت في متاهات، وطبعا خسارة اقتصادية ومشاكل وتحويل، ويعني خسارة من كل اتجاه. لكن ممكن يكون العلف كويس وتركيبته كويسة وبرضه بتظهر لك الحالة دي، وغالبا بتكون السبب ان الجهاز المعوي والامعاء بتاعه الفراخ فيها نشاط بكتيري مخلي الفرخ مش قادر يهضم، يعني نفسه مسدوده، يدخل على العلافه ياكل حبايه ويرجع حبايه. ففي الحاله دي انت المطلوب تعالج بسرعه الجهاز المعوي. يعني ايه جهاز معوي؟ يعني هتدور على الكوكسيديا والكوليستريديا وتطهر الامعاء، فهتجيب جرعه كوكسيديا وجرعه كوليستريديا وجرعه مطهر معوي. البرنامج المعوي اللي احنا قلناه قبل كده في القناه، طبعا البرنامج ده 3 ايام. على طول ما تنساش ان اليوم الرابع اللي هو 24 ساعة متواصل بتجيب خميرة حية مع احماض عضوية علشان تعيد نشاط البكتيريا النافعة داخل امعاء الفراخ. الفرخ نفسه تفتح معاه تاني، يعني البكتيريا المفيدة اللي بتهضم دي بتنشط، فعلى طول نفسه بتفتح معاك تاني. يعني تبص تلاقي الفرخ بيسحب بقى في الاكل، يهضم العلف، ما عندوش مشكلة في عملية الاكل، فتلاقيه بيسحب بقى، ما عندوش مشكلة في العلف. يبقى خلاصة الكلام علشان نلخص الحلقة، لو العلفات بتوقع علف كتير على الارض، بتشيك انت وتتاكد وتشوف هل العلفات كلها ولا بعض العلافات. لو كان علافات معينه يبقى بالعقل كده المشكله في العلاف. لا، لو المشكله عامه العلافات كلها حواليها علف واقع على الارض، يبقى انت عندك كده احتمالين. الاحتمال الاول ان يكون العلف فعلا حمصان او تركيبته مش متزنه. الاحتمال الثاني ان يكون الفراخ فيها اصلا تربك معوي، فيها بكتيريا، فانت برضو في الاحتمال ده بتكون عامل حسابك انك تنزل جرعة مضاد حيوي معوي، مطهر معوي للامعاء. وطبعا ما تنساش الخميرة الحية زي ما قلنا، علشان الخميرة بتنشط البكتيريا النافعة اللي بتهضم وبتحسن من عملية الهضم. وفي الحالة دي الفرخ بقى بياكل ونفسه مفتوحة ويمكن يدعي لك كمان. في نهاية الحلقة يا رب أشوفكم دايما في خير وأحسن حال. كان معكم الدكتور سامح عسل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.